نكملوا لا بارتي اللي بقينا فيها. Donc étudier la position relative de ces deux F et la droite delta en déterminant leur point d'intersection. Donc هنا حنا عندنا la droite delta المعادله ديالو y تساوي x. اش غادي ندير هنايا؟ غندرس الاشاره ديال f de x moins y. دونك on a اذا فيما يطلبوا منا هذا السؤال هذا، فيما يطلبوا مني الوضع النسبي بوزيسيون غولاتيف هي الوضع النسبي ديال المنحنى ديال الداله ديالنا مع احد المستقيمات، اش ندير؟ غناخذ المعادله ديال المستقيم، ها هي اف دو اكس نقسمها ل y. شنو هي اف دو اكس ونقسمها y هنا تتساوي اكس. اذا انا عندي الداله تتساوي اكس ناقص ln دو اكس سور اكس ونقسم لهاد اكس راه فايتين درناها قبيله، غتبقى لي هي ناقص ln دو اكس سور اكس. اذا هنايا ماشي مهما يكون بور تو لكل اكس ينتمي الى 0 بلس لانفيني. دونك الاشاره دو le signe de f de x moins y. دونك هنا هاد الاشاره ديال هاد العدد هذا f de x moins y، اذا دياش غتكون؟ انا عندي هنا x كبر من الصفر، اذا غتكون هي الاشاره ديال moins et le signe de ln de x. هي الاشاره ديال ln de x. وما ننساوش راه كاين هنا واحد الناقص، هذيك الناقص راه خصني ننتبه عليها. نتوما الاغلبيه مع لا بريسيون ديال الموحد وهذا تيوقعوا اخطاء، اذا ما خصنيش نطرا في هاد الاخطاء انا هنايا. دونك هنا غادي نشوف الاشارات جدول، ندير بحال جدول ديال التغيرات، ولا ماشي جدول التغيرات اون فيت، ماشي جدول ديال التغيرات. اذا هنا اكس يعني عندي هنا الصفر باش ما ننساش، الا خليتي الصفر هكذا راه خطا. يعني الا مشى شي واحد نسى مثلا جوج شرطات هنا تيني بان الصفر راه معرف، وانا عندي المجال التعريف هو 0 بلس لانفيني افيك 0 نابارتيان با، راه خارجه. دونك هنا الانعدام فين غتنعدم هادي في واحد، اذا هي بوان دانترسيكسيون هي غتكون هي واحد، اذا واحد واحد. دونك هنا عندي ln دو اكس، اذا ln دو اكس، ولكن ما ننساش راه قبل منو الناقص. اذا باش نبين هنا غنكتب لكم ناقص ln دو اكس، ناقص ln دو اكس باش تبان لكم كاملين. اذا هنا غتنعدم هنايا، اذا العكس كون كان عندي هنايا غير ln دو اكس غتكون هنا زائد، هنا شوفوا اكس راه موجب، هنا كلشي موجب، هنا 0 بلس انفيني غندير هنا زائد وهنا ناقص، ولكن عندي ناقص ln دو اكس بما ان الاشاره هي الاشاره ديال هذا. نكتبها هنا باش تبان لكم مزيان، نكتب هي الاشاره ديال ناقص ln دو اكس صافي باش تهناو. اذا غتكون هنا ناقص وهنا زائد، دونك هنا f دو اكس moins y، اذا حتى هنايا غتكون هنا سالب وهنا موجب. هادشي كله علاش؟ ان هنا اكس موجب بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف، غتبقى الاشاره هي الاشاره ديال ln دو اكس، ولكن ln قبل منها الناقص. كون ما كانش الناقص غتكون عاديه، هنا زائد هنا ناقص، يعني على اليمين موجب وعلى اليسار سالب. دونك هنايا البوان دانترسيكسيون هي واحد واحد، هنا غتكون هنا واحد واحد واحد. إذا واحد واحد غنكتبها بوان باش نعقلوها دانترسيكسيون، نقطة التقاطع. بوان دانترسيكسيون. دونك هنا سي دو اف، هنا فاش تكون موجب تيكون فوق، إلا غتلاحظوا من 0 حتى ل 1 دو 0 1، دونك سي دو اف اي او دوسو، اي au-dessous de delta. نكتبو الأحمر هنا يعني فوق، يعني من 0 حتى 1 غيكون هنا المنحنى غادي يكون فوق، هنا غيكون au-dessus au-dessous et
dessus de delta. هنا au-dessous هنا au-dessus. delta يعني هنا غادي يكون تحت. هادشي راه مهم، إذا هادشي خصكم تخليوه غتحتاجوه في الرسم. إذا هنا سي دو اف اي دلتا، مننساش هنا هادي غير معرف. إذا فوالا تقريبا اتضحت لنا المعالم ديال الرسم. إذا غادي يكون الرسم بحال هكذا. عندي المقارب y تساوي x. إذا عندي نقطة التقاطع هي واحد واحد. إذا غادي يجي الرسم غيكون هكذا، وهنا بما أنه غيكون هكذا، وهنا غادي بحال هكذا، وباقي عندنا واحد نقطة انعطاف لأن باقي مكملناش السؤال. داكوغ، دونك تقريبا الرسم راه واضح، غادي يكون بهاد الطريقة هادي. إذا هانتوما من 0 ل 1 ها هو، من 0 1 ها هو الفوق، فوق ها هو فوق هنا. من 0 ل 1 تلاحظوا بأن المنحنى الفوق، ولكن من 1 حتى بلس لانفيني تلاحظوا بأنه راه غيبقى ديما لتحت. تقريبا الرسم هذا نتأكدوا باش نرسم الرسم كامل، ولكن حنا دابا غير نظريا بلا ما نرسم الرسم راه حنا تأكدنا منه، راه كلشي واضح. إذا cinquième question. Donc montrer que C de F admet un point d'inflexion I et déterminer ses coordonnées. Point d'inflexion هي نقطة الانعطاف. إذا باش نبينو أن نقطة الانعطاف خصني نحسب المشتقة الثانية. إذا أنا شنو عارف أنا هنايا؟ أنا عارف بأن مهما يكن x appartient 0 plus l'infini، donc f' de x إذا لقيناها هي g de x sur x carré. إذا g de x sur x carré. donc هنايا pour tout لكل x appartient à 0 plus l'infini on a. دونك هنا نحسبها بشويه عليا. كل ما سربيت كل ما توقع الاخطاء. احسن حاجه هي نحسب بشويه عليا. اذا لاحظتوا الطريقه اللي غادي ندير، اذا f seconde de x اش هي g prime de x fois x carré. اذا g prime de x fois x carré moins هاد x prime de x carré prime fois g de x et le tout sur x carré et le tout au carré. إذا علاش نخدم أنا بهاد الطريقة ثقيلة؟ أنا هي الطريقة اللي تقدم لي النقط ديالي، غنمشي بشوية هي باش ما نخطاش. إذا تسربيت شوية نقدر نوقع فشي خطأ أنا هنايا ونتعطلو، ونفس الشيء في الموحد. إذا فيما هاد الشهادة ديال الدوال أنا من الأفضل ما عرفتش هاد العام لأن بزاف ما تقراو جوج دروس ديال الاحتمال والهندسة الفضائية والمعادلة التفاضلية لي زيكواسيون ديفيرونسيال ما داروش. إذا أنا تنفضل أن التلاميذ ما يبداوش بالدالة. إذا قريتو الموحد ديالكم بان لكم بأن التمارين الأخرى ديال المتتاليات هنا هاد التمرين فيه مرتبط بمتتالية، بان لكم متتاليات ساهلين ولا عدد عقدية ساهلين، من الأحسن تبداو بهم هما الأولانيين، ما تضيعوش دوك النقاط في المتتاليات وفي أعداد عقدية. إذا تنخلي الدالة حاول تخليو ديك الساعة و40 دقيقة مثلا على حسب نتوما شحال غديرو في التمارين الأخرى. جاوكم التمارين الأخرين ساهلين حاولوا تأكدوا منهم، بداو بهم هما الأولانيين، عاد جيو للدالة، لأن الدالة تكون دائما ما بين 8 و 11 نقطة. داكشي علاش لي فيديو اللي غندير ان شاء الله المره الثانيه درت لكم دابا الان، المره الثانيه ان شاء الله غادي ندير اكسبونونسيال، ندير شويه الدوال ومن بعد عاد نشوف اعداد عقديه. غنتركز على الدوال بزاف لانه هما اللي مهمين، هما اللي فيهم النقط. يعني التمرين فيه 8 نقاط تقريبا تيشكل لكم 40 ل 45%. هذا اللي تيخدم التمارين شويه الاخرين اللي ساهلين تيخدم الداله صحيحه راه تيضمن المعدل ديالو. انا الداله الا تبرزتي مع الداله في الاول وقع لك شي خطا وبقيتي معاه راك تقدر ما تخدمش التمارين الاخرى. اللهم خدم التمارين اللي ساهلين تتسالي عاد سير للداله. اذا نكملوا. اذا بالنسبه انا غنمحي هاد لابارتي هنايا، اذا غنمحيها باش هي ما قدرتيش البلاصه هنا. نكمل. اذا قلنا من 0 ل 1 عندي المنحنى فوق المستقيم دلتا، من 1 بلس انفيني تحت المستقيم دلتا. إذا بالنسبة لجي بريم دو إكس كنا قالت لقيناها هي 2 إكس بلس 1 سيغ إكس. إذا نعوضها هنايا،
إذا تساوي دونك جي بريم دو إكس هي جوج إكس زائد واحد على إكس مضروبة إكس أس 2 ناقص. إذا هنايا إكس مربع هي جوج إكس، هنا جي دو إكس هي إكس مربع ناقص واحد زائد ألان ديال إكس، والكل على إكس أس 4. الكل على إكس أس 4. إكس أس 4. إذا نخدم بشوية على تلقاها. دونك هنا إكس مربع في جوج إكس هي جوج إكس أس 3 2 إكس كوب بلس دونك إكس كاري فوا 1 سور إكس غتبقى لكم هنا إكس. دونك موان 2 إكس à la puissance 3 moins 2x à la puissance 3, c'est bien. Donc moins 2x moins c'est plus 2x, et donc moins 2x ln de x, le tout sur x à la puissance 4. إذا هنا عندي عددان متقابلان. إذا شنو غادي ندير دابا؟ نحسب. إذا هي 3x moins 2x ln de x sur x à la puissance 4. إذا شنو بقى لنا الحل؟ إذا غادي ندير التعميل، غنعمل بإكس، إذا تبقى لي موان 3، إذا تبقى لي هنا باردون بقات لي 3 موان 2 ln x sur x à la puissance 4. دونك غنختزل، غنحيد غتبقى لي هنا 3 موان 2 ln de x sur هنا غنختزل غتبقى لي هنا x à la puissance 3. داكوغ؟ هذه هي المشتقة الثانية ولا دوزيام ديريفي. دونك هنا pour x3. Donc x3 différent de 0. Donc x3 on a x à la puissance 3 différent de 0. علاش؟ car x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Donc هنايا نقطة الانعطاف خصني ندير f prime de x égale la f seconde de x égale 0. إذا équivalent encore. شنو يعني هادشي؟ équivalent أن 3 moins 2 ln de x sur x3 égale à 0. L'équivalence إذا هنا équivaut à هنا دونك عندنا x يخالف الصفر. إذا شنو غيساوي الصفر؟ هو هاد الفوقاني هذا. Donc 3 moins 2 fois ln de x sur x3 x à la puissance 3 égale 0. Ça veut dire que 3 moins 2 ln de x égale 0. D'accord? Donc هنا équivalence عاوتاني يكافئ غتكون 2 moins 2 ln x égale moins 3. Donc غنحيد الإشارات غتبقى لي donc équivaut à ln de x égale 3 sur 2. Donc إذا كانت ln de x égale 3 sur 2 شنو غندخل؟ غندخل هنا l'exponentielle. Donc هنا l'exponentielle exponentielle ln de x غندخل l'exponentielle هنا exponentielle هنا exponentielle ln de x غتبقى لي x ولا غتولي exponentielle 3 sur 2. D'accord? إذا هنايا المنحنى في هاد النقطة exponentielle 3 sur 2 وغنشوف المماثلة أو نشوف الأفصول ديالها ولا الصورة ديالها فيها تجي. إذا غينعاد في واحد المنحنى واحد شوية دابا نشوفو كنديرو ليها. دونك هنا خصني نحسب دابا نقطة الانعطاف. Donc le point d'inflexion انعطاف I. Donc A غنكتب هنا A نسميتها مثلا I هي exponentielle 3 sur 2
اف ديال ليكسبونونسيال ديال 3 سور 2. دونك نتوما باش ما نضيعش الوقت، اذا حسبتو الصوره اف ديال ليكسبونونسيال 3 سور 2، اذا هي عندكم هي الداله هي اكس ناقص ln دو اكس. لا اكس غتكون هي اكسبونونسيال 3 سور 2 اكس ناقص ln دو اكس سور، اذا غتخرج هي غتبقى لي هنا موان غتبقى هنا 3 سور 2 اكسبونونسيال 3 سور 2. دونك بغينا نكتبو بالكتابه هي هادي، كتخرج اكسبونونسيال 3 سور 2 موان، اذا هاد جوج تهبط هنايا 3 سور 2 ونطلع الاكسبونونسيال تولي اكسبونونسيال موان 3. الاكسبونونسيال هنا موجب، اذا غنعرف انا 1 سور اكسبونونسيال اكس ايكال اكسبونونسيال موان اكس. اذا غنطلعو ديك هنا فاش غنطلع البسط غتغير الاشاره. اذا هادي هي الصوره، هادي هي لو بوين دانفليكسيون، اذا هي بالضبط هي اي اكسبونونسيال 3 سور 2، اذا اكسبونونسيال 3 سور 2 موان 3 سور 2 اكسبونونسيال موان 3 سور 2. اذا هادي هي بوين دانفليكسيون اللي عندي. اذا دابا نمشيو للرسم، بالنسبه للرسم دونك الرسم راه سهل. انا غنمحي هاد لابارتي هادي نشوفو الرسم، نعقلوها حنا لقينا نقطة انعطاف هي اكسبونسيال 3 سور 2 اكسبونسيال 3 سور 2 موان 3 سور 2 اكسبونسيال موان 3 سور 2. هما لي كوردوني ديالهم. جو بونس راه عاطينهم في السؤال، وي راه عاطينهم. اذا غتخرج النقطة بالضبط راه عاطينهم، انا حسبتها باش تبان لكم. اذا 4.4 وهنايا 4.1. باش بلا ما ندير الحساب راه عطاوها لنا 4.4 4.1 هذه نقطة انعطاف. اذا غنمحي هادشي هذا غتعاودو نتوما ديرو راسكم ونشوف دابا المنحنى اللي هو مهم. هو يعني النقط بزاف غالبا تيكون عندنا المنحنى جوج نقاط ونص غالبا. اول حاجه غنلاحظها انا هنا خدام غير 0 بلس لانفيني. اش تعني؟ يعني بلا ما نرسم بلا ما نرسم داك نطول المنحنى. اذا اش غندير انا هنايا لاحظوا، هذا الى سؤال سيزيامون، اذا نرسمها المنحنى راتب واحد شويه بحال هكذا ومحور الافاصيل صافي بارك عليا. علاش؟ حيت انا هنايا عندي غير من 0 بلس لانفيني، اذا لا داعي نكبر الرسم بزاف. والانتباه هو انهم عطاونا هنا 2 سنتيمتر. انا نحاول باش يبان لكم راسم، ها واحد ها جوج هي واحد، اذا هذه هي اي. واضح؟ عطاونا اي تساوي 2 سنتيمتر، ها واحد. نحاول ندير هنا بحالها. ما تنساوش انا عطاكم لو روبير اورتونورمي، يعني قد وحده التدريج اللي في محور لافلاكس دابسيس سي لو ميم اللي كاينه في لاكس دوردوني. داكوغ؟ دونك هنا واحد ها جوج خلاص بغيت قريبي ها 4. اذا انا نصيفط لكم الرسم راه صاوبتو باللوجيسيال نتاكم تشوفوه. فوالا دونك هنا هذا رسم المعادله ديال ايكغيك تساوي اكس المستقيم. اذا هاد النقطه هذا ايكغيك تساوي اكس. واضح؟ اذا بالنسبه للبوان دانفليكسيون عندي 4.4 و 4.1 تقريبا 4.4 غتجي هنا غير تقريبا. اذا هنا ما يمكنش ليا نرسم رسم مزيان تقريبا 4.1. اذا غتجي هنا غينعطف ليا تقريبا هنا واحد النقطه انعطاف باش تبان لكم. اذا غتجي لتحت هنا فوالا. الا هنا غلطت في الرسم ها هي غنصيفط لواحد نتوما واحد التدريج حاولوا تضبطوا. انا عندي غير السبوره. دونك هذه هي نقطه الانعطاف. هي هنا ديال هنا اكسبونونسيال 3 على 2 وهذه اللي هنايا اف ديال اكسبونونسيال 3 على 2 راه عندنا في المعطيات. دونك الرسم
الى هنا هاد الواحد نقطة التقاطع، الى غيجي الرسم من هنايا ها هو غيجي هكذا فوالا، الى هنا الدالة تناقصية وغيكمل هكذا، غينعطف هنا غير واحد شوية، هاهو غنعطفو غير واحد شوية ها هو، ومن تما غيبقى غادي مع المنحنى بحال هكذا، غيبقى غادي مع هاد المقارب. اذا هذا هو الرسم اللي عندي. تنظن بانه راه رسم مفهوم. اذا ها هو من زيرو لان الدالة التناقصية، ومن ان بلس لانفيني الدالة التزايدية مع تسجيل انعطاف انفليكسيون. هذه النقطة اي ها هي مع واحد شوية، غير واحد شوية ويكمل، راه تما غيبقى غادي تقريبا هنا ولاصقو وياه. هذا هو الرسم الصحيح. اذا اي حاجه نسيتوها ما عطاك نقطه انعطاف في الرسم، دير نقطه الانعطاف. عطاك الصوره ديال واحد لقيتيها بينها، انا بينتها هنا لان تيتقاطعوا هنايا، واضح. اذا نمشيو للسؤال رقم جو بونس رقم 6 ولا رقم 7. رقم 7 هو سؤال مهم، هو سؤال ما معتادينش نجاوب عليه انكم بحال السؤال هذا. اذا déterminer graphiquement et selon les valeurs du paramètre réel m le nombre des solutions de l'équation x carré moins mx moins ln de x égale 0. إذا خصني نلقى الحلول ديال هاد المعادلة هادي. إلى هنا on a donc أنا عندي x appartient bien sûr avec x appartient à 0 plus l'infini. donc on a هاد المعادلة هنا تكافي، نسيت انا ما درتش اون ديروها نتوما، تكافي دونك هنا x carré moins ln de x égale mx، واضح. دونك إلا درت هنا هكذا إذا تكافي x carré moins ln de x أنقسم على x تتساوي هنا m. هادي نفرقها، يعني نتا ماشي فاهم، نفرقها. هادي هي x carré على x هي x، إذا ناقص ln de x sur x égale à n. فاش فكراتكم هادي x ناقص ln de x على x راه هي f de x تساوي m. اش هما الحلول هنايا؟ اش تعني هاد f de x إلا كنتو باقينا في كاتريام، إذا f de x تتساوي m، هاد f de x ممكن تعوضها ب y. إذا شنو هو الحلول ديال هاد المعادلة؟ هي لانتر هادي. شنو المعنى ديالها؟ اش تعني هادي؟ les solutions sont les points d'intersection de C de F avec la droite y égale m. إذا أنا غادي ندرس الحالات. إذا الحلول ديال هاد المعادلة هادي، إذا هنا خرجت لي هادي هي f de x، f de x تساوي m. أنا خصني ندرس الحالات على حساب هاد m هادي. دونك إذا كانت m أكثر من الصفر، اش تعني m؟ إذا واحد المعادلة مثلا عندي y تساوي ناقص 0.5، إذا ناقص 0.5 فين غادي يجي هاد المستقيم هذا؟ غادي يجي هنايا، هنا ناقص 0.5. إذا هنايا ما كاين حتى حل، إذا هاد المنحنى هذا f de x ما غاديش يتقاطع اليمين هادي. دونك إذا كانت m si m inférieur à 1 pardon 1 ماشي à 0 à 1 إذا كان صغر من 1، شوف هاد m صغر من 1، إذا كان صغر من 1 هنا تقد تجي مثلا هنا هي 0.5، غير مثلا نديرو ناخدو y تساوي 0.5. إذا غيجي المنحنى ما يتقاطعش مع المستقيم اللي فيه المعادلة ديالو y تساوي واحد مثلا 0.5. Donc, si 1, l'équation n'a pas de solution. إذن هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية si 1 égale à 1. إذا واحد المستقيم المعادلة ديالو y تساوي 1. إذا فين المعادلة ديال y تساوي 1؟ شنو هو؟ هو هذا، ها
إيكغاك تساوي واحد. هذا هو المعادلة، هذا داكشي خليت لكم الرسم هنا باش نحيدو. إيكغاك تساوي واحد. إذا شنو هو الحل ديال هاد المعادلة؟ هي كاين سوليسيون وحده، شنو هو التقاطع هذا هو واحد. سي ام إيكال 1 l'équation a une seule solution. يعني عندها حل واحد. انا بينت لكم هنايا الاول درت لكم حتى هو هنا. تلاحظوا بان المستقيمان، هذا المنحنى مع المستقيم ما عندهمش تقاطع، من الشناديج جبتها من هنا. اف دو اكس تساوي ام، يعني ايكغاك تساوي ام. اذا الحلول هو التقاطع مع داك المستقيم. المعادله ديالو ايكغاك تساوي ام. راه عوضت انا اف دو اكس عوضتها بايكغاك باش تعقلوا عليها. فاش ندير مثلا شي نقطه ام وعندي واحد الداله مثلا خطيه ولا داله اف كما كانت، اذا انا تندير واحد اكس، هنا الصوره ديالو هو الصوره ديال داك اكس، هنا الاوصول وهنا الاورتوب. هاد الاورتوب تنعوضو بايكغاك، اذا باش تعقلوا عليها مزيان. الحاله الثالثه سي ام سوبيريور ستريكتومون 1. مثلا ام اكثر، مثلا ام تساوي جوج تساوي 3 فهمتي، فتتفوت واحد، يعني واحد راه كاينه، كاين واحد وكاين جوج كاين 3. مثلا هنا كاين مثلا واحد المستقيم، ها هو إيكغاك تساوي جوج. يعني شحال من حل غادي يكون اذا كانت ام اكبر قطعه من واحد؟ اذا غادي يكون عندي جوج ديال الحلول، غادي يكون المستقيم الاول والمستقيم الثاني تقاطع. دونك سي ام l'équation a deux solutions. درنا غير دو سوليسيون. اكبر واحده ممكن تكون 3 4، مو على حسب. حنا هنا غير هنا كبر قطعه من واحد وصلنا مثلا غير جوج، الا كتبقى تكون 3. المهم حنا درنا هنا اكتفينا بدو سوليسيون. نتمنى تكون هاد لابارتي واضحه، ونتلاقاو ان شاء الله في لابارتي الثالثه اللي فيها الارتباط بالمتتاليات لي سويت.